السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وحشتوني جدا. ازيكم؟ يا رب تكونوا بخير جميعا يا رب. يا جماعة، الفيديو ده انا ما كنتش اتمنى ان اعمله، بس هي في ظروف حصلت. آه، الله غالب. الفيديو ده هينقسم لقسمين. القسم الاولاني انا هبرأ نفسي من جريمتين يعني اتهموني بيهم. والقسم التاني بتاع الفيديو، النص التاني بتاع الفيديو، هرد على كل واحد. يعني انا جايب كومنتات اللي ينفع تعرض على حضراتكم، علشان تبقى حاجة. انا شفت كومنتات غاية في قلة الادب، واي حد شتمني في اهلي ولا في عرضي انا خصيمه قدام الله يوم القيامة، ومش مسامحه. يلا بينا اول جزء من الفيديو. الله وبركاته، اخواتي الاعزاء. ده تيشيرت منتخب ايه؟ منتخب مصر. آه كل تيشيرت عليه رمز لمنتخب عربي، ده التيشيرت بتاعنا كلنا. يعني ايه بتاعنا كلنا؟ يعني بتاع العرب كلهم. الفتنة بين شعوب ولا عايز اعمل، بس انا اكيد بتكلم عن الاقلية، ان مش كل طبعا اللي من بلد الولد دوت اكيد نفس شعوري. وزي ما حضراتكم شفتوا دلوقتي، اول حاجة اتعرضت من الفيديو هو اني بتكلم على ده تيشيرت منتخب ايه؟ عربي. هو أنا اللي طالع اتكلم دوت في كومنتات شايف ان المغرب مش دولة عربية؟ هو اللي طلع يتكلم في الكومنتات ده مش حاطط ان دولته ضمن الدول العربيه اللي انا اتكلمت عنها، واي اقصاء هيبقى ليها بيقصى لنا كلنا؟ هو اللي طلع يتكلم ده ما شافش احنا قد ايه كنا بنتكلم عن الجزائر، عن المغرب، انا كل حاجه انا اسف، عن المغرب بكلام كويس، وكنا فرحانين بيه قد ايه في كاس العالم. آه، اللي شاف الفيديو بطريقه بعين عدوانيه ارجو انه يرجع يشوفه تاني بعين حق. تمام. سبب ان انا عملت الفيديو دوت، جماعه انا راجع من الشغل بعد اقصاء الجزائر، طبعا زعلانين كلنا. بس انا راجع لقيت مراتي. مش المفروض اغلبكم كانوا عارفين ان انا مراتي جزائريه. اللي طلع رجعت لقيت مراتي قمه في الحزن، اقسم بالله عيطت. بعيدا عن الاقصاء، عن الشماته، ليه نشمت في بعض؟ واللي يقول لي انت ما تابعتش مش عارف الجزائريين عملوا ايه لما المغرب كان بيشجعوا فرنسا، وكان بيشجعوا مش عارف ايه، وكان بيشجعوا مش عارف ايه. هما الجزائريين شمتوا فيكوا فين؟ هو انتوا معلش كنا ان انتوا ربع عالم دوت، في حد عاقل يطلع ان هو يشمت انتوا في ربع عالم؟ اكيد ده كلام مش منطقي. فين الشماتة اللي ممكن يكون شمتها الجزائريين؟ آه انت لو ترجع بس للكلام. انا دلوقتي لما حد هوريكم كام كومنت كده اهو، بس انا هنرجع بس لحاجه معينه. في كام فيديو كده ورا في الكومنتات سوري، في الفيديو في القناه عندنا. مراتي احنا بنختاره اكتر دولة عربية قريبة قلبنا. مراتي دي جزائرية ابا عن جدا، مقصلة. يبقى لها بس سنتين بس في مصر، وحتى لو بقى لها عمر كله في مصر تفضل جزائرية مقصلة. اقسم بالله مختارة المغرب من ضمن البلاد اللي بتحبها، من اكتر بلاد، من اكتر 5 بلاد عربية بتحبها. اقسم بالله بدون اي تحضير، وبدون اي نفاق ولا اي حاجة. الحقد مش عندنا، الحقد عند كل واحد كتب كومنت سيء. وفي ناس كتبت من المغرب كتبت كومنتات كويسه، وانا كنت فرحان. أنا ما ازعلش منهم طول ما باحترام، طول ما منطقي وبمنطقيه. آه، يلا بينا للجزء التاني بتاع الفيديو ده، اهم جزء. ارجوكم خليكم معانا، وارجوكم اول مره اطلب منكم وبعد اذنكم، ل- عايزين تفاعل، كومنتات، لايكات على قد ما تقدروا، عشان عايز الفيديو ده يوصل يوصل يوصل، علشان انا ليا حق عند الناس دي. يلا وجينا لأهم جزء في الحلقة ديت، أو في الفيديو دوت. الكومنت اللي ظهر دلوقتي ده كومنت لشخصيين، شخصين اقروهم. أول جزء من الفيديو من الكومنت دوت، حد بيقول يعني ركوب ترند. هرد عليه بس رد صغير. هو أنا معلش لما أناحي طلع اتكلم عن اللعب على منتخب مصر، وعلى البطولات اللي هو اخدها باللي هو بيقع وكورته مش حلوه وحاجات كده اهوت. ليه ما طلعتش ركبت ترند؟ هما المصريين، هما الجزائريين بس اللي بيقعدوا على اليوتيوب؟ هو مفيش مصريين على اليوتيوب؟
المصريين 120 مليون يا حبيبي. تمام. تاني كومنت خسيس معانا، بيقول انا اتعلمت من مراتي ومش عارف، اخر جملتين دول، اخر كلمتين دول انا مش فاهمهم طبعا معناهم قوي، بس انا عارف ان هم حاجه مش كويسه. كده انا بفهم يعني شويه. فانا عايز اقول لك انا اتعلمت من مراتي فعلا، بس اتعلمت من مراتي مش الكلام الخايب اللي انت قايله ده. اتعلمت من مراتي يعني ايه اصل، اتعلمت من مراتي يعني ايه شرف، اتعلمت من مراتي يعني ايه قلب ابيض، اتعلمت من مراتي اللي يعني ايه مفيش حقد جوه بني ادم، اتعلمت من مراتي حاجات كتيره جدا حلوه راجعه لاصلها، واصلها ده جزائري. وانا اتشرف ان انا متجوز جزائريه، كل الفخر ليا ان انا متجوز جزائريه، وكل الفخر ليا ان امي مصريه، ليا الفخر في الحالتين. نخش على تاني كومنت. واحد بيتكلم بيقول لي عايز تطبل للجزائر رغم انهم خسروا، مفيش شيء يخليك تطبل لهم او تتملق، بالاحرى ما تذكرش المغرب او تعمل لنا جسر للوصول للغايه في نفس يعقوب. سبحان الله، عنوان حسيت انك راح تذكر المغرب، من فضلكم ابعدوا عننا وسيبونا نعيش. مش فاهمك بصراحه، انا سيبك تعيش انا اجي جنبك، هو انا محسسني ان انا راكب فوق دماغك ليه؟ ايه سيبونا نعيش؟ ايه اللي لا؟ انا ذكرت انا عملت الفيديو ده ليه اول حاجه، انا جايب الكومنتات المحترمه شويه، مش الكومنت. ففي كومنتات كتيره جدا، انا زي ما بقول انا اقسم بالله انا خصيم القيامه قدام ربنا على الكلام اللي قاله في عرضي وفي شرفي، انا خصيمهم. خش على الكومنت اللي بعديه. اللي جيت اللي جيت افتح الفيديو اللي فات للاسف ما بيفتحش صوت، بس الظاهر حد مهكره فالظاهر صوت وصوره ثابت. انا عايز اقول لكم الفيديو ده انا كنت مصوره علشان خاطر يعني انا سوري، يعني الموضوع بالنسبه لي انا ما كنتش عارف ان الموضوع ممكن يخش الاذى يعني بالطريقه دي. انا قص حصل كذا حاجه عندي في القناه، وحد عايز يسرق يخترق الحساب، وشغل هكرات وشغل حاجات كتيره جدا. انا مش عارف ليه كميه الاذى ديت، مع ان انا اقسم بالله انتوا قدامكم الفيديو انا ما غلطتش في حد. انتوا قدامكم واللي شايف ان انا غلطت في حاجه يقول لي انت غلطت في واحد اتنين تلاته، وانا اطلع اواجهه واعتذر له لو انا فعلا غلطان. يعني شوفوا الاذى وصل لحد فين. خش على الكومنت اللي بعده. من المفروض ان الجزائر لن تكون ضمن الدول الافريقيه المشاركه لكونها مقاطعه فرنسيه. يعني انت اقسم بالله، اقسم بالله انت لا عندك لا ضمير ولا عندك دم انك تقول على دولة شريفة، دولة عندها فوق المليون ونص مليون شهيد علشان التحرير، تقول عليها مقاطعة فرنسية. الجزائر طول عمرها معروفة قد ايه هم ناس احرار، وناس عرب وعندهم اصل وعندهم انتماء، ومن اكتر الدول العربية اللي زعلانين على موقف فلسطين. فانا مش عايز اطول عليكم في الكومنتات، في كومنتات كتيره جدا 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 جات لي، في حاجات انا اكيد ما عرفتش اقراها، الفيديو معدي 3000 كومنت. فانا في الاخر بس حابب اقول كلمتين ابرك من 10. بص يا حبيب قلبي، في حد طلع لي برضه بيقول لي انا المغاربه لحمهم مر مش لحمهم مر وبتاع. انا ما غلطتش في المغرب ولا غلطت في المغاربه، بس قسما بالله على اللي انا عملته دوت علشان خاطر مراتي وعشان خاطر البلد التانية الجزائر، لان هي اقسم بديني انا بعتبر نص قلبي او نص وطنيتي مصر ونص تاني جزائر. انا بعتبر نفسي حتى يعني ده بعد اذن الناس انا مصري جزائري، انا اتنين في واحد. فانا حبيب قلبي لو اقسم بالله اخر نقطة دم كده فيا كده هوت، عشان يعني تبقى تمن ان انا عملت حاجة انا راضي عنها تمام الرضا، اقسم بالله ما هستخسرها في اللي انا بعمله ده. الحمد لله احنا ما بنخافش، الحمد لله احنا رجاله، الحمد لله رب العالمين. انا يكفيني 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 شرف وفخر بحب الناس والكومنتات الجميله اللي جات لي من اخواتي الجزائريين. كنت اتمنى ان اخواتي المغاربه برضو كانوا يفهموني بشكل كويس. انا ما اتكلمش انا بشكل وحش، اتكلمت على اقليه، وانا ضد اقليه هنا هوت وضد اقليه هنا اهو. مفيش عدوان، لا فتنه، كلنا عرب. انا بالنسبه لي الله غالب ومش مسامح لاي حد قال عليا كلمه في شرفي وفي عرضي
وأنا خصيم يوم القيامة. سلام.